بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. صور من رحمة النبي الكريم بالإنسان. فقد قال الله عز وجل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. يقول ابن عباس رضي الله عنه في تفسير هذه الآية أن من آمن بالله ورسوله تمت له الرحمة في الدنيا والآخرة، ومن لم يؤمن بالله ورسوله عوفي مما كان يصيب الأمم السابقة من عذاب في الدنيا. ومصداق هذا في كتاب الله عز وجل قوله تعالى: وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. فهذا من نعم الله تعالى علينا وعلى البشرية جميعا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بالرحمة للناس جميعا، كما قال في هذه الآية: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ورحمة النبي صلى الله عليه وسلم بالمسلمين والمؤمنين به أمر معلوم، فهم أتباعه ومحبوه، لكن رحمته صلى الله عليه وسلم شملت حتى الكافرين به. ويؤكد الرسول صلى الله عليه وسلم ذلك بقوله: أنا نبي الرحمة. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. وكلمة الناس تشمل كل أحد من الناس دون اعتبار لجنسهم أو دينهم أو معتقداتهم. وقد ساق البخاري في باب رحمة الناس حديث النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم غرس غرسا فأكل منه إنسان أو دابة إلا كان له صدقة. وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم وأحاديثه عامرة بصور كثيرة تبين رحمته صلى الله عليه وسلم بالناس عامة. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: يا رسول الله، هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟ فقال صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، لقد لقيت من قومك ما لقيت، وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة، إذ عرضت نفسي على ابن عبد يا ليل بن كلال فلم يجبني إلى ما أردت، فانطلقت وأنا مهموم أهيم على وجهي، فلم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، وهذا مكان ميقات أهل نجد. فرفعت رأسي فإذا أنا بسحابة قد أظلتني، فنظرت فإذا فيها جبريل فناداني فقال: إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، ولقد أرسل إليك ملك الجبال لتأمره بما شئت. فناداني ملك الجبال وسلم علي، ثم قال: يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك لك وأنا ملك الجبال، وقد بعثني ربك إليك لتأمرني بأمرك فيما شئت، إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين أي الجبلين لفعلت. فقال النبي الرحمة المهداة: لا، عسى الله أن يخرج من أصلابهم من يعبده ولا يشرك به شيئا. ولا شك أن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم لمخالفيه من الكافرين صورة من صور الرحمة. فقد قدم الطفيل ابن عمرو الدوسي وأصحابه فقالوا: يا رسول الله، إن دوسا قد كفرت وأبت، فادعوا الله عليها. فاستقبل الرسول صلى الله عليه وسلم القبلة ورفع يديه، فقيل: هلك الدوس، ظنا منهم بأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما رفع يديه للدعاء على دوس. فقال صلى الله عليه وسلم: اللهم اهد دوسا وأت بهم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنت أدعو أمي إلى الإسلام وهي مشركة، فدعوتها يوما فأسمعتني في رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أكره، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي، قلت: يا رسول الله، إني
كنت أدعو أمي إلى الإسلام فتأبى علي، فدعوتها اليوم فأسمعتني فيك ما أكره، فادعوا الله أن يهدي أمي يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اهد أم أبا هريرة. فخرجت مستبشرا بدعوة نبي الله صلى الله عليه وسلم لأمي، فلما جئت فصرت إلى الباب فإذا هو مجاف، فسمعت أمي خشف قدمي، أي صوت الأقدام وهي تسير على الأرض، فقالت: مكانك يا أبا هريرة. وسمعت خضخضة الماء، فاغتسلت ولبست درعها، ثم فتحت الباب فقالت: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. قال أبو هريرة: فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي من الفرح. وجاء الأنصار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله، ادعوا الله على ثقيف. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اهدي ثقيفا. فقالوا: يا رسول الله، ادعوا على ثقيف فقد كفروا بك. فقال صلى الله عليه وسلم: اللهم اهدي ثقيفا، اللهم اهدي ثقيفا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله، ادعوا على المشركين. فقال: إني لم أبعث لعانا، وإنما بعثت رحمة، والحمد لله رب العالمين.